دونك في هذا الكور راح نناقش تروا ترانسفورماسيون إليمونتير طومبوريل مهمين في ليتيود تاعنا في لا تيوري دو سينيال. ترانسفورماسيون طومبوريل، واش معناتها ترانسفورماسيون طومبوريل؟ كيما نعرفو أي سينيال لازم يكون فاري بارابور اون فاريابل بيان بريسيسي. سوفون يكون هذا لو فاريابل لو طون، لأنه كي نسجلو في تغير كاش حاجة في كاش سينيال انالوجيك، هذا التسجيل راح يكون دلالة تغير الزمن. دونك نقدروا هذا التغير تاع الزمن ولا لو فاريابل دو طون نطبقوا عليه بعض لي ترانسفورماسيون، تحويلات اللي يساعدونا في ليتيود تاعنا كيما رايحين نشوفوا في لي كور الجايين. دونك اول ترانسفورماسيون élémentaire importante c'est décalage dans le temps. décalage dans le temps معناتها الإزاحة ضمن الزمن، بالانجلي يريفيرونسوها بتايم شيفتين. تايم شيفتين décalage dans le temps، ترجمة تاعها. دونك يكون عندنا سينيال اس دو تي يتحول إلى سينيال اس دو تي موان تي زيرو. تي زيرو هو العامل المهم تاعنا هنا كاع في الترانسفورماسيون تاعنا. Donc, on distingue deux cas. Le premier cas, c'est T0 supérieur à 0, T0 positif. Le décalage يكون à droite, ou bien le signal doit en retard. وش معناتها؟ مثال نتخيلوا مع بعض هذا السينيال. السينيال اللي مثلا يبدأ عد واحد يكمل عد اثنين، يكمل عد اثنين، يكون السينيال سامبل سينيال كاري. هنايا يعود كنعودو قيمة واحد، قيمة واحد. هذا سينيال اس دو تي، هذا لو سينيال اس دو تي. لو كان نحولوه لو سينيال اس دو تي موان زان، معناتها السينيال اللي كان يبدأ من ان ويكمل عد دو راح يتحول أكيد. كيفاش راح يتحول؟ يتحول بهذه الفاصون. مادام يكون هذا الشكل يكون كان هنا موان، معناتها راح يتزاح أدروات. معناتها كي يتزاح أدروات معناتها راح يتروطارد، معناتها راح يتأخر في الوصول تاعو، لأنه كان قبل السينال أوريجينال يبدأ عد ان، كي نديرو له إزاحة منه راح يولي يبدأ عد دو، معناتها راهو اون روتار. دونك نوفيل سينيال لي صرات ترانسفورماسيون طومبوريل دوا تاتر بهذا الشكل، يبدأ من دو يكمل عد تروا، لأنه هنا عندنا لا ترانسفورماسيون هذه. دونك هذه بور تي يكون بوزيتيف. بور تي نيجاتيف معناتها كي يولي تي نيجاتيف هذه راح تولي هكذاك اس، راح يولي اس دو تي بلس تي زيرو بلس تي زيرو. مثال نفس المثال ولا نبدلو مثال شوية، نديرو مثلا سينيال سينيال ريكتونغولار سينيال تريونغولار يبدأ من عد موان زان ويكمل عد ان. مثال نديرو لو ديكالاج الاخر اللي هو يكون تي بوزيتيف كما نشوفو الوصف، قالك راح يديكالا اغوش، ديكالا اغوش، ولو سينيال يولي اون افون. صح، منطقية. كي نطبقو عليها هذه التحويلة اس دو تي بلس ان، نطبقو عليه التحويلة اس دو تي بلس ان، راح يبدأ من موان دو يكمل عد صفر. كما رانا شفنا هذاك السينيال ولا اون افونس، لأنه كان قبل تاعد موان زان، لأنه موان دو أقل من موان زان. دونك كي نطبقو عليه هذه لا ترانسفورماسيون السينيال دوا بهذه لا فورم، يبدأ عد موان دو يكمل عد صفر. دونك هذه أول ترانسفورماسيون طومبورال عندنا، ديكالاج دون لو طون.
التلخيص تاعها. إذا كان تي موان تي، إذا كان تي زيرو، إذا كانت هذه لا فورم تي موان تي زيرو، يولي عندنا ديكالاج أدروات، والمعنى نتاع ديكالاج أدروات لو سينيال أون روتار. إذا ولات اس دو تي بليس تي زيرو، لو ديكالاج يولي أغوش، ديكالاج أغوش دايما بالنسبة لأي سينيال دايما العلاقة هذه محققة، يولي لو ديكالاج أغوش، ويولي لو سينيال تاعنا اون افونس، لأنه l'avance sur le retardement sont des conséquences logiques برك. دونك كي نتبعو النقاط دراسة منطقية نفهمو بلي حاجة راحت أدروات بالنسبة للمعلم يبدأ في الصفر فهي روتار، حاجة راحت أغوش فهي اون افونس. Donc la deuxième transformation c'est la mise à l'échelle du temps، معناتها راح نتلعبو l'échelle du temps اللي هي en anglais time scaling. time scaling c'est quoi؟ كي يكون عندنا سينيال اس دو تي راح نابليكو عليه لا ترانسفورماسيون اس الفا دو تي، نضربو دو تي تاعنا فوا لو فاكتور الفا، لو فاكتور الفا سي الفا محسوب بين صفر وواحد ملي كان عندنا ديلاتاسيون او بيان اكسبونسيون، واذا عندنا الفا محسوب اكبر من واحد تماما فعندنا ان كومبريسيون او بيان كونتراكسيون، ديلاتاسيون توسع، كومبريسيون انضغاط. دونك نشوفوا مثال بسيط على هذا الكلام. تخيلوا عندي هذا لو سينيال مثلث عادي، هنايا عندنا دو وهنا عندنا دو، هذا لو سينيال تاعنا اس دو تي، نطبقوا عليه التحويله الاولى اس دو تي في بلاصه تي درنا تي في بلاصه واحد تي درنا دو تي، دو تي هنايا رانا في الكومبريسيون، دونك السينيال تاعنا راح ينضغط عليه. دونك كيما رانا نشوفوا السينيال تاعنا يتغير بواحد، كل مرة يزيد بواحد، واحد اثنان. دونك كي نطبقوا عليه هذه التحويلات 2 تي، دونك يعود كل فوا يزيد باثنان، ضربة واحدة مش ان برك. دونك لا فورم تاعو دوا تولي هاك يصغر عد ان. دونك هنا عندنا دو لأنه كل مرة زاد باثنين ما زادش بواحد. اي بور لا ديلاتاسيون دونك مثلا نطبقوا هذه التحويلة اس دو ان دومي فوا تي، ان دومي فوا تي. دونك السينيال تاعنا كاين يتغير بواحد برك يزيد بدرجة، هنايا زاد باثنين، دونك هنايا يولي يزيد بنصف السينيال الأول كاع مش بنصفو فقط. دونك كان السينيال تاعنا يكمل على دو، ان دو تروا كات، دونك مادام عاد يزيد بالنصف راح يولي يكمل عند الكات. هنايا تبقى لنا دو توجور، لأن ملعبناش على لومبليتود، رانا اون ميز اون ايشيل دو طون برك. هادي بور ميز على ليشيل دو طون ولا تايم سكيلين. اخر ترانسفورماسيون اللي هي نشوف فيها اهم وحده كامل اللي هي inversion ou bien inversion du temps اللي هي time reversal. time reversal time reversal سهله، كيكون عندنا ان ou bien un signal s de t نطبقوا عليه هذه ترانسفورماسيون سامبل، في بلاصه تي نديرو موان اللي عندنا اس دو موان تي. مثال عندنا لو سينيال هذا نرسمو غير هاك، هذا اس دو تي، اس دو موان تي سهل يتقلب بالنسبة للمحور نقطة المعلم، يولي هاك برك فقط، بالنسبة للصفر يتقلب يروح منه اس دو موان تي. هذه هي تايم ريفرسال. دونك سي تو بور لي ترانسفورماسيون إليمونتير اللي نحتاجوهم باش نكملو لي بروشان كور. دونك البروشان فيديو راح نناقش
بعض les signaux élémentaires اللي نشوفوهم في la théorie et aussi dans le traitement signal.